راه كما تتعرفوا راه غادي تكونوا عارفين الناس مكرفسين، الديور كلشي تخلاو، البهايم ميتين. الحمد لله على ما عطا الله، هادشي اللي عطا الله. والاكل زعما كاينين المحسنين، الاكل عطاه الله، ولكن هادشي هما ما بغاوش الاكل، هما محتاجين المساعدة حيت البرد هذا والشتا جاية والدراري الصغار التراب مكرفسين زعما لا اله الا الله. الضو ما كاينش، مقطوع الضو، الماء ما كاينش، والو ما كاين، البوطه ما كايناش، زعما لا اله الا الله. مكرفسين الناس بزاف مكرفسين، والمساعدة قليله قليله بزاف المساعدة. خلاو فين بغينا نباتو، ها هي الدار كاع رابت الدار، ما حتى شي دار هنايا ما بقات، حتى شي دار هنايا ما بقات، كلشي تمحى، كاع الناس ميتين تقريبا. الربع اللي بقى في الناس، الا تيكونوا بحال 7 الناس ولا 10 الناس في الدار تيبقاو جوج. اما تتبقى المراة، اما تيبقى الراجل، الدراري الصغار مساكن كلشي مات. كاينه الدار تيموت فيها كلشي، البهايم راه هما دروك الا راه بغيتي تكون تتشم الريحة، كاينين الناس باقي لحد الان، هذه 3 ايام لحد الان باقي كاينين الناس تحت الارض، ما كاينش اللي يجبدهم. هنا هنا باقي راه الوالدين ديالي، وكان كاين اللي يساعدهم. الوالد ما هو الوالدة طاحت عليها سميتو، طاح عليها الحيط. الوالد ديالي ما طاح عليه والو، يقدر غير تخنق، ما كاينش اللي يجبدو، ما كاينش اللي يعاون، وكان كاين اللي يعاون وكان جبدنا الوالد ديالي. ولكن الحمد لله، الله اللي يرزق هذا الشيء، الحمد لله. توفات العائلة كلشي، العائلة خوالاتي المهم كلشي، عمامي كلشي. الوالد انا الان عندي الوالد والوالدة، فهمتي. ولكن ملي شفنا سميتو، ملي شفنا الناس قنعنا الحمد لله، الحمد لله. وكاين اللي قلت لك، وكاين اللي يعاون، وكان جبدنا الوالد ديالي عايش، ولكن ما كاينش اللي يعاون. عايشين في، هضرنا معاهم قالوا لك الوالد ميت والوالدة ما لقيناش ال transport، الطريق محبوسة، ما غاديش، ما تصورش كيفاش عشنا. ما باقي كاع ما تدوش ليا باقي هذيك سميتها من دماغي، بحال سميتو بحال الحلم. واخا شتيهم الوالدين راه ما تيتعوضوش، واخا شتيهم غير ديك اللحظة راه هذيك سميتها، هذيك اللحظة هذاك الحيط اللي طايح عليهم وبهذيك الموت اللي سميتو راه واخا عشتي معاهم راه ما تبيهاش ليهم، وفهمتي. وكاين اللي جبدهم ما يبقاش فيك الحال، وكاين اللي جبدهم في ديك اللحظة ما يبقاش فيك الحال. حنا اللي هبشنا وجبدناهم، حنا اللي جبدناهم، وبقاو دوك المساعدين وسميتو واقفين ومشاو تيشوفوا، قالوا لك ما عرفت واش خايفين ولا، وكاين غير خلاونا بكري نمشيو ونجبدوهم، قالوا لك لا ما تقيسوش، كاين غير خلاونا راه نعتقوا الوالد ديالي كيما درت فسميتو. حتى قلنا للخوت، قلنا لهم هادو ما باقيش تسناوهم، حنا جبدناهم من راسنا. اش داروا هما؟ غير هزوهم من هنا صافي، تعطات الريحة. المقبرة كاينين المقابر، كيفاش نقول لك راه ما شاء الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، المقبرة عامرة وما كاينش اللي يحفر، ما كاينش اللي يحفر، ما كاينش اللي يعاون. وحتى تنغوت على عباد الله وعلى العار، وعتقونا غير بالماء، عتقونا غير بالحجارة، حفروا صافي. قلت لخويا ما باقيش نخلي والدي هكا، هو تيحفر، راجل اختي تيجيب الحجار، انا تنجيب الزرب، كلش تيجيب، ما كاينش اللي سميتو، ما كاينش اللي يعاون، ما كاينش اللي يعاون، حيت بغيتي غير تسترهم، حيت الريحة بدات والشمس. حنا بغينا فاش نتسترو، تنطلبوا من المسؤولين يشوفوا من حالهم. البهايم ماتوا، حنا ما داكشي اللي عطا الله يتستروا شي بلاصة، حيت عندهم وليدات، والشتا هادي الا جاب الله الشتا راه بغيت تكرفسوا، راه عايشين غير في الخلا. نجموا واحد شوية شي مانطات وشي حويجات، ما كاينينش الحوايج، كلشي تدفن. شدوا شي حاجة تيدخلوا من بين دوك الحيوط حتى تيجبدوا شي حاجة، ولكن لا اله الا الله ما كافيش. حيت الا نيت كاين الحوايج ولا سميتو تيلبسوا الدراري الصغار راه عرفتيهم، تيخرجوا للغبره ويخرجوا لا سميتو، ما كاينش. نهضروا على الفوتات الناس، على الحوايج ديال الدراري الصغار، كلشي مزلع.